مسك هنا، أليس كذلك؟ استغرقت الجراحة التي أجراها فريق طبي من 100 شخص في مستشفى في نيويورك 26 ساعة. وهذا هو المتبرع ديفيد روديبو الذي توفي في حادث دراجة. نزع الجراحون فروة رأسه ووجهه وجفنيه وأذنيه وبعض عظامه. وفي غرفة عمليات مجاورة نزعوا وجه هارديسون وأتموا عملية الزرع المعقدة. تمعن في المرآة جيدا. وبعد 10 أيام رأى هارديسون وجهه الجديد للمرة الأولى، وسيتناول المريض أدوية خاصة مدى العمر حتى لا يرفض جسمه الأعضاء الجديدة. هذه مخاطرة كبيرة، مخاطرة يتفهمها المريض جيدا. هذه العملية ليست للجميع وإنما لمن يتحلون بالشجاعة، لكن نحن برهنا الآن على أن التقنية وإمكانية زرع وجه قد تطورتا. وسيحتاج هارديسون بعض الوقت ليستعيد صوته، والأولوية أمامه الآن هي رؤية أبنائه. انتظرت الأسرة هذا اللقاء 3 أشهر كاملة، وستتحسن حالة باتريك هارديسون بزوال الاحتقان في وجهه، لكن بإمكانه الآن كما يقول الخروج للتسوق، فوجهه سيكون مجرد وجه بين الوجوه.